Parti. السلام عليكم، أزول فلاون. رانا امام القنصليه الجزائرية هنا في مدينة بوبيني، والجمعة مقبولة ان شاء الله، وان شاء الله كاع راكم بخير. ورانا مع خونا هنايا. اكد لي على هذا. C'est vrai الجيش. اكد لي على هذا، هذا لازم تاكد لي عليه، هذا عمي خليفة لازم تاكد لي عمي عليه. خليفه، السلام عليكم، واش راك؟ وعليكم السلام. كي داير؟ بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. واش راكم؟ Ça va؟ بخير؟ نعاودوها، واش راكم؟ Voilà les Algériens. شحال هادو الورق هادو البيضين هادو؟ فهمونا فهمونا، اهلا، فهمونا، لازم تفهمونا كاع هادو الورق هادو البيضين، اش راكم ديروا بهم هنايا؟ يا باش الشعب الجزائري يولي يفهم ويفيق ويفهم اش رانا نديروا، على رانا نتعبوا. السلام عليكم، أزول، صحيت سي جمال. نعم، صحيت. السلام عليكم. Voilà، عليكم السلام. Voilà، ça fait plaisir. Voilà، السلام عليكم، ça va اختي؟ بخير الحمد لله، ça fait plaisir. سي سفيان تفضل، شفناك صباح في كريتاي، هنا في بوبيني، الجامع في الوسط، ما شاء الله. ربي يحفظك خويا. امين ان شاء الله. ربي يحفظك حبيبي. امين ان شاء الله. Ça va سميشه؟ لا لا، الجو راه شباب ما شاء آه، الله، الجو راه شباب. يعطيك الصحة اختي، بارك الله فيك ها. شوفوا شوفوا، ما شاء الله، merci beaucoup، نهارك مبروك ها. Voilà، خاصها هذيك ال numéro تاع كارتا تاع ال vote وطولها، والحمد لله، ça fait plaisir. هذه هي الاستمارات، جينا هنا بالاستمارات يا الشاب الجزائري، بركة ما ترقد، اخرج بالفيسبوك واللي واقف قدام الشعب الجزائري. اسمح لي سي سفيان. Ouais, c'est juste un petit renseignement. هذه Oui, une attestation d'inscription sur la liste électorale. Oui. هذا باش يديرها لوليدو. Oui، بصح لازم هو يجي. لازم يكون هو. آه، لازم يجي. لازم هو يكون حاضر. عنده حتى الغدوه ان شاء الله بيجي. ماهوش هنا. بيديرها ان شاء الله. ما كانش هو. Bon، هذه لازم يديرها obligatoire، parce que من بعد غدوه ما يزيدوش يسجلوا حتى الاكتوبر الجاي ان شاء الله. Oui. Ou alors, casier judiciaire, il peut le demander. Casier Ouais, il a judiciaire. demandé ça. Casier judiciaire, c'est bon. قالوا يقدروا حتى ل 28. Oui, 28, صح، 28 صح، ما واش بالنهار، ça fait mardi. Voilà، عليها غدوه déjà يكملوا. Bien. Voilà. تفضل خويا. رشيد، ها هذه تاعي. بابا. معليش. عبد الله، ما شاء الله، ça fait plaisir. راكم تشوفوا ولا لا؟ Voilà، ما يخافوش، شفتوا ولا لا؟ ما يخافوش الجزائريين هنايا في فرنسا. وعندي برك ما تخافوا من هادو السراقين هادو. تاع في إيه، كريتاي بنتي. يعني les deux، ما شاء الله. أيوة. والله يعطيك الصحة. هذه Ça fait plaisir. Voilà, attestation, c'est génial. ايوا. Oui, هاهم. petite seconde. أجل دقيقة برك. لا. Pour Voilà. trois personnes. Trois personnes كاع، على بالك jusqu'au 28 قال لك. D'accord. Alors, une, deux, هذه تاع alors je sais pas combien il y en a là, peut-être quatre. Vérifiez. Ça va. Celle du haut, celle du haut. Voilà, يعطيك عندك الصحة. ورقة هنا كلش تاعك هنا. Voilà, merci beaucoup. Vive le peuple algérien, vive l'Algérie. Et Rachid, رانا معاك. Voilà. رانا معاك. Vraiment. يعطيك الصحة. Voilà. بارك الله فيك. و reste en contact كيما قلت لك. D'accord. Voilà، هاي. يعطيك الصحة. Merci pour الأمانة. Ça c'est la confiance. هذا هو الدليل باللي مازالت كاين الثقة هنايا. عليكم السلام. واش راك خونا؟ واش راك؟ خير؟ Ça va bien؟ Bien, la santé. كي دايرة؟ ربي يهنيك. ان شاء الله، يعطيك الصحة. شوفوا les Algériens، شوفوا شوفوا. سي فاهم، يعطيك الصحة. Voilà، ما يخافوش هنايا، شفتوا ولا؟ انتم تخافوا في البلاد، انا والله ما فهمت والو معاكم هنايا. كيف تخافوا؟ انا كاع جزائريين وكاع من البلاد. بوسعيد بوسعيد. سي كريم، واش راك؟ خير، bien. تعرفوا سي كريم هذا ماشي بوبيلي. شوفوا سي كريم، شوف، ما يخاف ما والو، هو يعطي لهم برك. انا بعثتك صباح معاهم وجاو جابوهم لك صباح. كريتاي. كريتاي. يعطيك الصحة. جابوهم تاع بوبيني. C'est bien. Bravo. Bravo, ça fait plaisir, merci. قالك ما ديرش. ارجع، راكم تشوفوا ولا لا؟ ما يخافوش يا الشعب الجزائري. شوفوا شوفوا. Ça fait plaisir. سي مراد، يعطيك الصحة. Avec plaisir. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Les Amiens. جينا من رجال. الخدمة، جينا من الخدمه، جينا ديك. والله الله يحسن العوان. وما على باليش بلي تجي ها. صحيح. نخمم موضوع نقول له لا والله بالك غير الصباح انا ما شفت هكذا sur شفتو قال لي فيسبوك donc Voilà. تجي. صوتيت. انا ما عنديش si c'est abondé. Sur Facebook, j'ai pas. J'ai compris, t'inquiète pas. بارك الله فيك، زهر زهري اليوم وزهرنا كاع. Ça fait plaisir. ال dossier تاعي يا رشيد. راك يدوها لك. لا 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 سي لا الله. Voilà, merci. لا بدا بالتزوير من دركا. لا لا، والو والو والو. شوف، ان شاء الله، le 5 mars à 15h, on va les déposer ensemble. نحطوهم ensemble على l'huissier. اه يا خويا، يا مع l'huissier فهمت كيفاش تعمر الورقة au consulat d'Algérie. À Paris ان شاء الله. اسمح لي, il a pas ramené sa carte consulaire, tout ça, il y a moyen qui Passeport عندك passeport؟ Passeport. Passeport عندك؟ جبت والو انا جيت اه لازم ou bien صح مسجل بطاقة الوطنية. عنده، مسجل عنده la carte تاع ال vote، عنده كلش. وري si معاهم si. قولوا هذا برك يجبد كل شيء. Ça passe pas, monsieur, une case. يعطيك الصحة. يكون عندنا الوقت. Ça va, on est là كان في لونتير في بوبينيشو. يكون عندنا شويه وقت ان شاء الله انا نجو ها نجمو. الصحة والله ça fait plaisir. Merci Ça passe beaucoup. pas avec une carte de séjour. Non, il faut une preuve d'identité algérienne. Je suis algérien, mais le problème, Voilà, c'est c'est que le Bachir. Le Merci passeport, beaucoup. il est fait en Algérie. يعطيك الصحة. Vous avez vu وليت عاقبوا على بالك باللي حكموني في سدو، voilà، حكموني في سدو. يعطيك الصحة، merci beaucoup. Voilà, il n'a pas peur. هذه معاك، هذه معاك، تهضر معايا، تهضر معايا. MJC قال له ما ديروش. بالك اي شكون قال لك هاك؟ شكون اللي قال لك هاك؟ À l'intérieur. C'est pas vrai. والله. Pas. Il est là, il est là, انا خدمتها de toute façon. Ça fait plaisir, mon frère, de vous voir. Je vous encourage, vraiment. Vous êtes vraiment يا الخاوة. Le mot, peut-être se rappeler avec le ministre. Ah, vous êtes magnifique et ça fait plaisir de vous voir. C'est gentil, merci، بارك الله فيك. يعطيك الصحة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، خير يبارك فيك. Je viens, je rentre et je يعطيك viens. الصحة. والله chaque fois je te vois, Oh là là, c'est je fais دعاء pour toi, pour qu'Allah te protège. الله إن شاء الله. يجازيك عنا كل خير على المسلمين جميعا. شاء الله. الله يكثر من مثالك ان شاء الله. امين ان شاء الله اختي. جزاك بارك الله خير. فيك. يعطيك السلام الصحة عليكم. أختي. عليكم السلام، الله merci beaucoup. يعاونك. بارك الله فيك، امين ان شاء الله. اسمح لي كمل لنا شوية. فاروق، فاروق هو معك. سي فاروق، تفضل. هنا. Oui. قالوا لي ماذا بيا ما ديرش MJC. Ah oui. قلت لهم علاه؟ واه. قال لي comme il est pas agréé, c'est mieux pour lui. الله اعلم. قلت هما له- يعرفوا خير منا يعني. قلت له ديرها، دير نكاز و MJC نديروه قدامه الى حب. Bien sûr, parce que la liste يسموها نكاز MJC، la liste قائمة حرة يسموها نكاز MJC، كيما في الجزائر العاصمة يسمى بوضياف نكاز MJC، يعني هما يعرفوا خير منا ولا كيما؟ على بالكم في les consulats du sud والله ما قبلوا، ما قبلوا. حبيت نسقسيك على واحد ولا ما الحاجه يا قبلوا. رشيد. تفضل خويا سي فاروق. كاين واحد الجماعه يقلقونا بزاف في الانترنت شوف. Oui. يهضروا عليك ويشككونا. ماذا بيا انت من ذاك ضرب الله على الانترنت هذوك les commentaires. Oui. هادشي كاين بزاف les questions، أنا ما نقدرش نعطيهم لك. إيه، موساد. و répondez اسمع. CIA. اسمع. KGB. خلينا منهم، انا ما يهمنيش الاسماوات، المهم كاين même si des gens comme ça برك. Oui. الانترنت مفتوحه للجميع. Bien sûr. تريبوندينا مش ليهم، هما باينين طريقهم. انا ريبوندي. صح، ريبوندي ليا وجماعه اللي راهم معايا. لا، اعطيني un résumé تاع les questions، تفضل. واش من les résumés؟ كاين بزاف رشيد. اعطيني زوج. خويا. ثلاثة، أربعة ولا خمسة، كيما بغيت، راني هنا، je suis là. السلام عليكم، السلام أخويا، واش راك؟ بخير، لاباس؟ الحمد لله، الله يعليك خويا، عايشك. يقول لك رشيد نكازي اللي contre ال pouvoir، هاد ال pouvoir هذا كيفاش يرشح روحه ال parlement تاع ال pouvoir تاع بوتفليقه؟ ماشي كيفاش تاع يدخل بوتفليقة. معاهم؟ اسمح لي خويا، يسموه مجلس الشعبي الوطني، Assemblée populaire nationale، هذو كاع جزائريين، bon، لا تاع بوتفليقه، لا بومدين، لا بن بلا، لا بوضياف، لا شيراك، لا اولاند، لا بلير، لا كلينتون. هذا هو اسمه مجلس الشعبي الوطني. اي واحد عنده الحق يرشح روحه يمثل الشعب الجزائري. انا مانيش تاع برا، نقول معارض تاع برا في لندن ولا نيويورك ولا استراليا، راني في الوسط البلاد وراني باغي يكون تغيير سلمي في الجزائر ماشي من برا. على هذا الشيء نرشح روحي هنايا. الحمد لله مع الجاليه الجزائريه، راكم كاع جزائريين، كاع عندكم passeport تاعكم، بطاقه الوطنيه وكارطه تاع ال vote، الحمد لله. باه انايا 50 سنه ونقول راني ضد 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 وما ندير والو في وسط البلاد هذه. نقول لكم الصح صراحه، انا خاطيني هذه العقليه هذه. انا جزائري وراني باغي التغيير السلمي في الجزائر ودوكا دوكا، وان شاء الله راني مكاجي كيما جندي في العسكر، راني مكاجي 20 سنه مع الجزائر. ان شاء الله بالك ما نربحوش الضربه هذه، بالك ما نربحوش مثلا 5 سنين ولا 10 ولا 15، 20 ans، ان شاء الله نصبر على هذا البلاد وعلى هذا الشعب ان شاء الله، ودوكا دوكا، ما تقلقوا ما والو. واحد السيد عطاك la question، قال لك في 2017. Oui. في 2007. Oui. كي كنت رشحت انا راك. سييت على بالك بلك. سييت، non انا peu importe، تقدر تسيي وين تحب. المهم انا ندور على هما يدوروا على الفلوس وانا تاني حاب نفهم. قال لك في هذاك الوقت جاو عندك، je sais pas si peut-être c'est chaîne télévisée. لا لا. Ils ont demandé la question. Oui. منين تجيب الفلوس باش. Couvrir la campagne. الحملة, oui, tout à fait. انت قلت لهم بعت دار. Oui, c'est vrai, une des maisons. كيفاش سيدي باع دارو باش يكون SDF ويولي؟ لا، ما كانش عندي واحدة برك يا خويا. هما دايرين هكذا، ما لا تقولنا باللي ما كانش عندي وحده وعندي بزاف وما شاء الله. Voilà. واش تاني؟ Tout va bien. شوف، انا الهضرة اللي هضرت لا عليك هذا ضح بنظرة لك اور. لا، شوف، j'ai rien à cacher. شوف. ما تكريليش. شوف، ما عندي حتى حاجة نخبيها، راني en direct. صحيت، بارك الله فيك يا عمي. شوف، je n'ai rien à cacher، هذايا en direct. خاطر كاين بزاف اللي يسول. لا، تفضل، continue. على داروا لي 5 contrôles fiscaux internationaux، على بالك هنايا. ما قدروش. صح. الحمد لله. Sinon اسمح لي، يكون عندي مشاكل، يكون عندي هنا معكم في وسطكم. لا. انا ولا لا معايا ويدخلوا لي. المهم انا نعطيهم لك. Moi, ma femme, c'est pour ça que j'attends. Qu'est-ce qui Ça s'est veut passé parler avec vous, dernièrement voilà. avec le ما نقولوش premier ministre parce que je le considère pas comme premier ministre. Oui. Qu'est-ce qui s'est passé de vous interdire, de quel droit de vous interdire de circuler sur le territoire algérien? Aucune raison légale. Ouais. ما داروش حتى حاجة قانونية باه يمنعوني باه ندور في 48 ولايه، يعني تعليمات يعني ديكتاتوريه راهم دايرين. بصح الحمد لله، الامن الجزائري احترمني. يعطيك الصحة، voilà. الله يرحمه عاش. Donc, par rapport aux étudiants, c'est inadmissible باللي الحكومة الجزائرية تضرب في les étudiants algériens، هما المستقبل تاع الجزائر. Donc هاد حاجة اللي داروها البارح، حتى واحد، حتى الجزائري ما يقبلهاش. صح، انا كاين حاجه، bon، على كل حال، شوف، le service de sécurité malgré tout كان عنده des consignes, il doit les appliquer. C'est ça qui est grave. هايدا. Mais en 2014, là, en 2015, il y avait la grève de la police. صح. Personne ne s'est interposé. Normalement, il devait comprendre quelque chose. معاك 100%. Et c'est un message. هذه police et des forces de sécurité algériens respectent la constitution algérienne. Ils n'ont pas le droit de frapper les étudiants algériens. Et je le répéterai autant de fois que cela sera nécessaire, إن شاء الله. رشيد. تفضل سي فاروق. L'affaire تاعك تاع ال passeport هذاك. Oui. وين راك فيه؟ Donc, على بالكم بلي حبسوني 12 ساعة في المطار. إيه، Deux aéroports européens. سمعت. Donc j'ai décidé de porter plainte. Donc قدمت الشكوى هنايا قدام الوكيل الجمهورية الفرنسي parce que راني مفيشي في كاع l'Europe. بصح مانيش مفيشي في البلاد، هذا هو المشكل. هنا بديت هما نخمم. اللي داروها. C'est ça le problème. هما اللي داروها. لا، في البلاد، في الجزائر العاصمه، في وهران، ما عندي حتى مشكل. بصح كي نكون في بال في سويسرا ولا في رواسي هنايا ولا في اسبانيا ولا في الطاليان، اللي fiché. انت fiché وصاحب اللي دار ال passeport ما قدروش. اه، هو normal، عادي. ما لا تاوعهم ما فهمنا. السلام عليكم. سلام، ça va رشيد؟ Eh ben, c'est les Algériens. Vous avez tout compris. Mais c'est qui a lancé le mandat? Les Algériens. C'est un mandat de quoi? Puisque tu es au Il faut pays, vérifier. il t'attrape pas, عطلوا هربوا. وهنا t'attrape. Voilà، تعرفوا شكون بلا ما نقول لكم. يعطيك الصحة سي فاروق. ربي يكون معك. ان شاء الله. شوفوا les hommes، ما يخافوش. ما تنساناش كي تكون مالك هنايا، خاطر كان لا، واسمو هذاك ال journaliste اللي كان، هذاك سي شعبنا هذاك. Oui. كان يجري هكذاك، ما نقولش كيما انت باش ما نعطيكش l'exemple. كان يجري. لا، ما تجريش، نمشي انايا. يخدم مع la télé، يخدم les reportages. انا ما بغاوليش تلفزيون. وراه اليوم التلفزيون ولا لا؟ لا معليش، شفتني في التلفزيون؟ C'est fini، هاي قطعوا عليها كاع. شوف، حتى في les sketchs انت يا رشيد. لا. لا، ماذا بيا، شوف، عندنا بمشاكل graves، تهبط البلاد، ها اعطي له ال permis، ده عندي infraction، اعطي له permis français، وانا داي شهر، داي عامل تما، كي عاد نطالع ما نقدرش، 3 mois minimum. وين هذا 3 mois permis تاع فرنسا، نخلص l'amende. سي فاروق، سي فاروق، بصح سمحوا لي. هذا مشكل صغير هذا اللي قلت، خليه، كاين مشاكل. اسمح لي يا سي فاروق، بصح لازم انتم ثاني تنظموا روحكم شويه. على واش؟ شويه، كونوا شي با ديروا des organisations، جمعيات، ما تقعدوش isolés. صحيح سي مهدي، merci beaucoup. شوفوا سي مهدي، شوفوا. Impossible. يعطيك الصحه، merci، بارك الله فيك. لا، هذه l'état، هذه l'état. واش ندير؟ Association policier ينحي. لا. ينحي، واش ندير؟ L'état، شوف، par exemple, il y a des députés, des députés. نديروا par exemple une commission parlementaire مع 20 députés algériens. Mais كاين députés هنا. Direct دينا ما كاينش députés. ايه، هاني نحكي باش انت الا كاش ما كاين حطها في راسك. هذه تاع ال passeport وهذيك تاع دراهم، تدي معك 1000 اورو، يطلعوك يهبطوك. هذه bon، ما على بالناش. بصح هذيك تاع ال passeport اللي قلقتني، باش انا ضربت عليها وخليت passeport ال permis تاعي تم وعاودته هنايا. هذه اللي ما حبيتهاش. صح، permis جزائري ولا فرنسي؟ Permis français، كون جزائري. كيما خونا دا وراه راح. داوه له مسكين ثاني. كنت جزائري ما عندي نخليه لهم، بصح تاع فرنسا ما لازم. عاودوا هنايا. ايه، عاودتو هنايا. لاباس، بخير غاية، الحمد لله. السلام عليكم، جمعة مقبولة ان شاء الله. الحمد لله، ça va. اسمح لي خويا، واش راك؟ بخير، لاباس. وراكم تشوفوا les Algériens راهم هنايا. Je suis là بوبيلي هنايا. سلمت عليك ولا قاعد فيك؟ C'est bon، يعطيك الصحة، بارك الله فيك، merci، c'est gentil. هذه هي. Voilà. هذه هي، ما بغاوش يديروها. Parce que le permis, c'est considéré comme un diplôme. واحد député هنايا اللي تاع هنا تاع صحة خويا، واش راك؟ لاباس، كيف الأحوال؟ Bien، الحمد لله، الله يهديك خويا. Voilà, les Algériens sont là, toujours présents. بصح تلحق تما ينحيو لك ال permis، يقول لك ما il est pas suspendu ton permis، ولا ينحيو لك 3 mois. شوف، هذيك سهلة، هذيك سهلة. Franchement, c'est pas compliqué. Non, نحكي له une histoire, d'accord. C'est صرات comme quoi ils ont dit que la loi elle est bien passée, vous inquiétez pas, les étrangers يخلصوا غير l'amende يعطيو لهم. J'ai compris. Mais Bon الخوا، شكون اللي ما عمرش الاستمارة؟ شكون؟ Parce que الشعب الجزائري في البلاد راه راقد وان شاء الله ينوض. ان شاء الله gentiment، بالطريقة سلمية. شوفوا شوفوا les hommes، شوفوا، voilà، راكم تشوفوا ما يخافوش. ها راكم تشوفوا سي عبد الكريم، يا ça fait plaisir يا الشعب الجزائري. يا ودي وقتاش تفطن؟ وقتاش تفطن؟ وقتاش تنوض مرقد هذا؟ وزيد وقتاش واحدة تنوض بالطريقة السلميه. كيف تخلي هادو السراق يضربوا في les étudiants؟ يا الشعب الجزائري، ما تحشمش على روحك؟ Les étudiants هما المستقبل تاع بلاد وتخليهم يضربوهم هذو 40 سراق. راهم يشوف les appartements في الشانزليزي، راهم يبيعوا 100% تاع الغاز الطبيعي بالولايه اليزي. راك تسمع يا الشعب الجزائري؟ 100% بين الغاز الطبيعي بين الولايات اليزي barrage تاع الجزائر. دورو ما تسعاوش، دورو دورو تعشاو دورو دينار. وباعوا 65% بدل الغاز الطبيعي تاع من ولاية اضرار شركة فرنسية Gaz de France حتى 2043. وانت راك راقد يا الشعب الجزائري. 197 مليار دولار، يعني نقدروا نبنوا بها 20 مليون ديار، وانت الشعب الجزائري راك راقد، والشبيبه راهي في الفيسبوك راهي راقده. ما تخافوش ربي. مازال كاين اللي نايضين رشيد، كاين problème aussi هادو اللي يموتوا. هذه حاجه، شوف كلمة برك. احنا ما يعطونا والو، on prend notre argent toute seule, l'Algérie elle ne donne rien, hein. Mais c'est pourquoi elle donne tout à la France, elle كل شيء لفرنسا. Nous, on n'a rien. 100%. Il n'y a pas de maison, ils ne donnent pas ni appartement ni rien. ما عندكمش الحقوق كيما تاع غادي فادي مساكن الغالب ما خلوا فيهم والو. اتفاقيات اللي بيناتهم c'est غير بيناتهم quoi. هذا هو المشكل، بصح الشعب راه راقد. الشعب لازم ينوض، الشعب لازم ينوض. كاين اللي فايقين. اه ما شاء الله. كاين اللي فايقين، ماشي كاع، ماشي كاع، ماشي كاع. هيا. بارك الله فيك. يبارك فيك، merci. Et bon courage. الصحة، c'est gentil خويا. الله يسلمك، نزيد نزوج. عاودي زيد زيد، c'est gratuit, voilà. اسحاق، يعطيك الصحة. Bon courage, ton stylo. Merci pour la confiance. الشعب الجزائري ماشي راقد. شوف شوف، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة ويا سي يوسف، merci beaucoup، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شفتوا ولا لا يا الشعب الجزائري؟ Oui, tout de suite. ها اسمح لي. Voilà. Très important هذه Oui. اللي حبيت نقولها. اسمح لي، اي حاجه، شوف. كاين جماعة اللي Voilà، باش الشعب يولي يفهم. Nous les Algériens, Oui. صغير ولا كبير كاع نموتوا. ال consulat d'Algérie الوحيدة اللي ما تكفلش بالموتى تاعهم وتبعتهم. C'est vrai. علاه؟ هذه c'est très تعرف علاه؟ ما بغاوش يديبونسوا الدراهم الجالية الجزائرية اللي راهي تموت في الخارج. اه ال passeport درتو لوليدي عنده 6 شهور، درتو 60 اورو الواحد. هذو ماشي دراهم، وين يروحوا هذا؟ بصح يبغوا ليهم ماشي ليكم. ماشي كيف كيف. وكبار، شيوخ، مجاهدين، كل واحد كيفاش دار. سلال كي يشري دار في الشانزليزي 15 ملاير ماشي ليك. هضر عليها هذه، خبيهم رشيد، هضر عليهم تعيش. كامل نموتوا. انا كل سمانه نهضر عليها، سمانه في الشانزليزي كل حد. هكذا كان اللي حرقوا. لا بوسيهم. كان اللي حرقوا هكذا، حرقوا ويجي لهنايا وكيما نقولوا يتمرمد، يلقى خدمه، l'employeur ديالو يقول له جيب لي برك ال passeport، انا ندبر راسي. كتحرموا منه، علاه؟ منا يبعثك لفرنسا وفرنسا تبعثك لبلادك، وما يقضيو لك وهذو ما يقضيو. هنا يقول لك لازم تجيب لي la carte séjour باللي راك هنايا. علاه؟ بصح علاش تحرموا وقت هما وصاوهم les Français، قال لهم لي ماشي réglo ما تعطيلهمش la paperasse. اي مخدومه، كسرش راسك. لو كان يعطي له واحد ال passeport وما عندوش carte séjour ولا voilà، هذه هي carte séjour، والله ما يطبطبها، ما يديه passeport، ما يديه. يعطيك يقدر يعطيك comment s'appelle. Attestation consulaire. Attestation consulaire تهبط بلادك. Attestation consulaire لازم ما تكونش مضيع ال passeport، الا مش مضيع ال passeport راح يتشد. اجل دوك يهضر، هيا احكي لنا، السلام عليكم، احكي لنا خويا. Non, est-ce que tu as parlé de Chabna qui va muter sur Paris pour عندنا député. L'ancien député de Marseille. اه تاع الجنوب تاع فرنسا. هنا et Bourras qui est du nord et sur Paris, il va être sur Marseille. Ils font la permutation. وعلاش يديروا كيما هكا؟ Parce que حتى واحد ما غادي يفوت عليهم. Parce qu'ils changent de tête, c'est tout. آه. Ils changent pas la manière. كاع. Ils changent pas la manière. ما يحشموا ما والو. الله يهديهم كاع. Non mais. ربي كبير، oui. Dis-moi, Rachid, tu te présentes aux élections législatives? ان شاء الله. Tu sais, c'est avant le 4. Il faut donner avant le 4. C'est pour ça. Je sais, j'ai fait pour toi, t'inquiète. ما شفتهاش. Si, j'ai donné. بات لا لا. Ouais. Qu'est-ce que je voulais dire? جيبها لك المراه هذه. قالت لي انا نعطيها لها، ندير لها كوستوها. يعطيك الصحة. هاي معليش، انا تاعي عطيتها لك، لا بلا مزيه، بلا مزيه. يعطيك الصحة. بلا مزيه، ربي يكون معاك. ابي ان شاء الله بعد كل جماعة. من داك تعيش يا رشيد. هذوك الجماعه انا ما نشوفش الفيديو تاعهم carrément، غير يبداو ينشرون نحي صح يسي يجاوب لينا، جاوبنا petit peu، قال يا جماعه هذوك جماعه، فهمت؟ الساعة يجاوب على بالك. بزاف هم مكلوبين عليك، مكلوبين عليك، مكلوبين، انا نقول لك مكلوبين عليك. ما فهمتش انا، واحد اللي يهضر عليك هكذا بلا سبه يفيقني، واش يكون هو باش يفيقني؟ ها على ما فيقتنيش قبل ما يجي رشيد، فيقني اليوم انا تقول لي ما تبعش في رشيد. عارف علاه؟ ما خايفين نخرج كاع les contrats اللي داروهم مع الشركات الاجنبيات وكاع les appartements اللي عندهم في اوروبا، راهم خايفين ما يضرب هذه. وال clown الكبير هذاك اللي ما عارف يخدم في الصحافه ولا واحد سميمنا هكذا، الله عارف ولا كاش عارف تاع، franchement ما عندوش même pas الهضره العربيه الفصحى، ما يعرفهاش. علاش ما تهدرليش انا؟ ها. تقول لي ما صابو كيديروا لا كنت لا مواطن. انا هذاك ما نعرفوش قبلك انت، عباك راه كاين جماعه، اقسم بالله انا نقول لك كاين جماعه راهم tellement في الانترنت يمنشروا فيك، وحنا رانا ك tellement انا معاك نحبوا نشوفوا لي منشر ثاني، داروا الشهره بك انت بتمنشر. C'est grave. افهم انت. كارثة. C'est grave. انا ان شاء الله تبروفي لهم، لو كان تدي بلاصتك يعطيو لك كرسي تاعك. ان شاء الله. جبنا هذاك الكرسي تاعك حطوه هنايا، خدم معانا شويه. ان شاء الله، bien sûr. ما واش فاش خايفين؟ عندك الاستماره تاعهم كاع، انا كاع هنا عندك plus que la quantité qu'ils ont demandée، c'est pas vrai؟ الحمد لله. C'est pas vrai. اما كيديروا لك attention، يديروا كيما الاستمارات الاولى. والله ما تفهموا لو كان يديروا كيما هاك. دير 20 فوتوكوبي عليهم. هيا pas de problème، تجيب l'huissier يجي معنا. Voilà، يجيك معايا يعطيو لهم، خاطر هادو قاعد مرميين في الجزائر. ما يزيدوش يديروا هذه الضربه هذيك. صار داروها لهم، عيب كبير، عيب كبير، اقسم بالله. Ça va bien، الحمد لله، الله يعليك. الضربه تاع 2014 ما يزيدوش يديروها. واش راك؟ كي دايره؟ بخير الحمد لله. Juste un petit dédicace à Rachid. شوف أنا je passe bonjour à toute la famille Nimouchi, à toute la famille Guessoum, la famille de ma femme, et à toute la famille de Benhebej, Hebej, toute la région de Béjaïa, tous les Algériens quoi, voilà, et toute ma famille. Merci. Et à vous et à tous les Algériens. Et vive l'Algérie. تحيا الجزائر، يعطيك الصحة. راكم تشوفوا الجزائري ولا لا؟ تحيا، والله راهم شي حنايا ما شاء الله. Allez bien، بخير، كي دايره؟ Ça va، واش راك؟ عليكم السلام، كيف الاحوال؟ ساعدتوا علينا، ça va، بخير ولا المستقبل؟ اهلا، واش راك؟ لاباس؟ Ça bien، الحمد لله. Voilà المستقبل، ça fait plaisir. Voilà, bien sûr، هذا هو المستقبل تاع ان شاء الله. On se bat pour vous, jeune homme. يا روح روح. اهلا، السلام عليكم. شوف هنا، شوف. صحيتو، الله ينورك ان شاء الله. Bon courage. Mais bien sûr, oui, avec plaisir. Moi, je suis de chez vous, je suis de Mazouna. ماشي بعيد علينا، ماشي بعيد علينا، الحمد Je لله. sais. Et je suis au hasard, je suis venue pour. Eh ben, ça fait plaisir, voilà. Parfois, les hasards ملاح. Mais vous êtes toujours avec moi aujourd'hui. Eh ben, الحمد لله. C'est très bien, ça fait plaisir. Ouais. Voilà, صحيتو. C'est bon. غير عليه ندير فوتو. Voilà، صح اللي عنده شي استمارات ما كاينش تصاوير، بتفهموا مليح. ماشي عشرة. هيا. ابي شاء الله يعطيك الصحة. Bon courage. Allez-y. استمارات ولا لا؟ Attendez, il est en train de faire une photo. درت استمارات؟ Allez, monsieur. هيا مريم، اعطوا له استمارة يا مريم، يا مريم. Là, vous donnez trois, quatre. Moi, j'ai mes enfants ici. Oui, mais ça va le 28. Hein. Demain, il faut venir, إن شاء الله. يعطيك الصحة، شكرا. مريم اعطيني واحده. وقتها ترجع صراحة tu vas te présenter. معاك ان شاء الله، معاك ان شاء الله. ورا اللي تاع الاستماره راح ان شاء الله معاك. Avec plaisir. اسمع. شكون اللي ما عمرش الاستماره؟ شكون؟ Vous avez rempli؟ Pas encore؟ Ma situation ne permet pas. Ah, d'accord, ça va bien, إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله. Exprimez-vous. ان شاء الله يكون غير رحمه ربي الوالده ان شاء الله. و moi aussi l'espoir la jeunesse algérienne رانا معاك jusqu'au bout. يعطيك الصحة. وان شاء الله تسقم البلاد ان شاء الله. إن شاء الله معاكم، avec vous, إن شاء الله. Voilà. انا كي تشوف les Algériens qui معاك, ça fait plaisir. Voilà, je vais tous les montrer. Voilà, ils sont là. Il n'y a pas de police aujourd'hui, الحمد لله. Hein. Ah, السلام عليكم، واش راكي؟ Ça fait plaisir, vous allez bien؟ شوفوا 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 يا الشعب الجزائري، راكم تشوفوا كي الراجل كبار ما يخافوش. السلام عليكم. والله يعطيك الصحة. والله merci beaucoup، بارك الله فيك. Vous avez vu, voilà, c'est un couple qui n'a pas peur. يعطيكم الصحة. Pour que l'Algérie change. On en a marre de tous ces problèmes parce que l'Algérie est en train de descendre. Et si Rachid Nekkaz se prend en main, ça va tout changer l'Algérie, إن شاء الله. Et tous les jeunes, parce qu'ils sont vraiment ils veulent venir tous en France et que l'Algérie, c'est un très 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 beau pays. ما شاء الله. وإن شاء الله، يا ربي، avec la chance d'Allah ou de Rachid Nekkaz, إن شاء الله، ça va changer, إن شاء الله, pour tout le monde, إن شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. صحيت. الله. Ça fait plaisir. بلا مزيه، بلا مزيه، pas de Voilà, souci. ça fait plaisir. Voilà. Ça, c'est un Courage, couple d'Algériens Courage. courageux. Ah, y a pas de بارك souci. الله فيكم. Y a pas de souci. الله يستركم ان شاء الله. صحيتو. Merci. Hein. معليش معليش. Ça va بخير، لاباس؟ الحمد لله. يعطيك الصحة. Oui, مريم va te donner. مريم هنايا. Ça marche. يعطيك Je الصحة. voulais vous dire aussi autre chose. On est nombreux, mais on n'est pas solidaires, on n'est pas. ما نتعاونوش بيناتنا. Ça, il faut que ça change ان شاء الله. Il faut que ça change. لازم نكونوا اليد في اليد ان شاء الله. Voilà. Alors on commence par aujourd'hui ان شاء Et الله. pour ça, en fait, il faudra commencer par l'identité. إن شاء الله. Moi, ce qui me dérange. L'identité berbère, ne vous inquiétez pas, c'est dans notre programme. Voilà. L'histoire de l'Algérie est berbère. Ne vous inquiétez pas. Voilà. D'accord, ça marche. Merci. يعطيك Bon الصحة. courage. استمارة. Mes condoléances pour, Oui. mes condoléances pour vous. يعطيك الصحة. نحبوا Franchement, ليديك. غلطنا Merci beaucoup. بزاف بزاف. C'est Ah, dommage. c'est On gentil. l'a jamais vu, tu l'as jamais filmé, tu l'as. Si, je vais diffuser une petite vidéo, vous Ah allez ouais. voir, إن شاء الله. Ouais, والله, pour moi, c'est vraiment la référence absolue. Eh, ben, C'est grâce à elle. الحمد لله، والله, c'est grâce à elle. Elle nous a toujours sauté pour ça. ما قرات ما والو. Et ben pour بصح، elle, ما شاء الله. et ben pour elle, essaye de ne pas, comme on dise, Décevoir. voilà. Jamais. Voilà. مستحيل هذه. السلام عليكم الحاج. Moi, ce que j'aime bien sur vous, c'est que vous êtes quelqu'un de très simple et vous communiquez avec tout le monde et vous êtes plus qu'un savant pour moi parce que vous avez des dons, ما شاء الله, qui peut changer l'Algérie en un coup de magie, quoi. C'est franchement. وجماعة- je voudrais bien, إن شاء الله, que de tout mon cœur, de toutes mes forces, que vous arrivez, إن شاء الله, à gagner pour tous les Algériens. Parce qu'on a tous, on a un problème, c'est un microbe qu'on a en Algérie. Il faut les enlever, ces microbes-là. Il faut changer l'Algérie. On aime l'Algérie, on aime notre pouvoir algérien, mais il faut qu'il y ait un homme. Vous, vous êtes comme Boumediene. Vous avez la force. C'est dur de ressembler à ces Vous grands êtes hommes. pareil, la Juste, même il est pas chose. dictateur. Vous êtes quelqu'un qui a de la force, ما شاء الله, et simple, qui parle avec les gens et tout. Je sais que même si vous devenez, إن شاء الله، يا ربي, président, je sais que vous allez communiquer avec les gens, vous allez aider les gens Ah, moi, et je changer resterai l'Algérie, le même. إن شاء الله. Ah, إن شاء الله. Changer l'Algérie, إن شاء الله. Rachid Nekkaz, je vous souhaite de bon cœur. إن شاء الله, vous allez gagner. بارك الله فيك. Il y en a qui sont pas contents بصح راه بيغيروا مساكين. يعطيك الصحة، بارك الله فيكم. On s'en fiche d'eux. كاين بزاف كيما هذوما. انا قلت لك il faut être juste intelligent, comment tu réponds à ces gens là. Je vois pas, je vois ما يعجبكش خليك، ما تخزرش فيه، ما تطلش. انا السيد ما يعجبنيش، ما ندير علاش انا نجي نكرش فيه؟ واحد ما يعجبنيش ما يعجبنيش ما يعجبنيش، علاش نهضر معاك ولا حاجه؟ فهمت رشيد؟ هادو اللي ما يعجبكش يبدا يبعث لك ويشوف فيك ولا حاجه، صافي جا كاين حاجه بها، كاينه حاجه، c'est pas pour rien. انا واحد كاينه حاجه، c'est sûr. نقولوا حاجه، حنا كي انا on critique ce système هايلا، moi j'ai pas de كيما نقولوا، je critique ce système parce qu'on n'est pas d'accord du travail qui est en train d'accomplir sur le territoire algérien. Ça veut pas dire نكرهوا بلادنا. لا، بلادنا بلادنا. ما نكرهوهاش. واحد يكره لي في بلادي. Parce que انا des fois شغل des fois كي تهدر يقول لك اسمع، بالله فماك، راك ديرنا في الفتنه. شكون هذا؟ إيه، باش تخليه يدير هو راه يفتن تما. راه بيبيعوا في البلاد، تخليه. يقولوا حنا نديروا باش الفتنه. تخليه، c'est normal يقول لك علاه، باش تخليه ارقد ارقد ارقد، هاي دعوه bien. اش تقولوا لهم ولا لا؟ خويا عشان تقولوا لهم، قولوا شكون اللي باع 100% من الغاز الطبيعي من الولايات هذاك اللي يخاف منه، هذاك. قولوا شوف، هكاك برك، 100%. dernièrement يا رشيد، انت تاني ولا غير جيت فكرتني في هذه. جيب لنا كاش preuve صغيره هكذا. انت كي تهضر على واحد جيب le preuve، باش انت كي يعطيك واحد question تقول لي اعطيني preuve. Bien sûr، عندك. انا شفتك في les émissions تما في الجزائر، كنت بالدليل، voilà. نعطيك la question c'est قول له écoute، ramène-moi des preuves. Ça, c'est des paroles de Rachid Nekkaz. Ramène-moi des preuves sur lui, hein. Mais Moi aussi j'avais. انت كي تبدا تواسي على الغاشي، ramène-nous des preuves. J'avais les preuves يا خويا. هذه تاع البترول هي دعوه كبيره بزاف. ور ما على باليش انا، كاين بزاف ما على بالهم. لا لا. كاينين. هذه كاينين l'Algérie. كاين باللي voilà عندهم contrat كلش. Excuse-moi، السيد قال لك نعطيك مليار، رشيد نكازه قال لك نعطيك مليار جيب لي ال preuve على شكيب خليل. رحت ترفهي ماله، جيب له les preuves يعطيك مليار، هاو قدامك. Bien sûr, je l'ai fait, je l'ai dit publiquement. خلاص. Voilà. جيب له les preuves، انا ما عنديش، اعطيهم لي الا ما تسحقش مليار اعطيهم لي، انا نروح نعطيهم له يعطيني سي مليار. فاروق، سي فاروق. ها هو اخو. تاع اليزي. اه. على درت la preuve في le site تاع Engie، في le site تاع Repsol، في le site تاع Enel. هذه باينه 100% من الغاز الطبيعي بين ولايه اليزي ماهوش تاع الجزائر. ايه ماهوش تاع و65% من الغاز الطبيعي بين ولايه اضرار ايه أنا راهي معاك. تاع فرنسا. ايه هاني معاك في بالدليل. هذه. ايه بالدليل، يا تو. هذو بالدليل مكتوبين، بصح Voilà. Est-ce que داهم هذا السيد راك تهضر عليه؟ داهم، هذه يقول لك باللي باعوهم. اه باعوهم، ما داروش يجيبوا. Non non non، اللي داو في الجيب Non، تاعهم شاكيب les appartements تاع Ouais. بوشوارب تاع ميشيل، تاع شانزيليزي، تاع سلال، Ouais. تاع شكيب خليل à côté de la Tour Eiffel. هذه باينه بالدليل بال acte notarié. خلاص، toute façon انا ما je suis avec vous، بصح انا ننشر لي منشرو، نعطيك la question تاعهم، نعطيك la question تاعهم باش انت تقنعني. هذا ما كان تقنع جماعه، كاين بزاف هنا. الجزائر، الجزائر، un enfant de 5. خويا على prochaine ان شاء الله وين نلقاك؟ هنايا. على بالي. عبرتيها ولا لا؟ لا، راح نعمر لك للشعب انا، دوك نجيب لك. لازم يجوا هنا. اسمع. عطوا لها التالي. لا، لو faire photocopie ونعطي للناس يعمروا ونجيب لكم les signatures. مرحبا بك. لا تاع بومبيني، c'est bon. ليغاليزيهم في ال conseil. كريم يعطيك ال numéro. ماشي la signature هكذا. اه d'accord. حاجه هو يهضر معك وراه هنايا. اه d'accord. Voilà، وراهم les Algériens. هيا محلة. Alors واش رايك خويا؟ واش راك؟ Ça va? Bien. Très bien. الحمد لله، لا يعطيك الصحة الحاجة، بارك الله فيك. هيا ان شاء الله نتمنى Bon courage. لك التوفيق. ان شاء الله، ان شاء الله. وسمعت، continue comme ça، ربي العالمين زيد عاود لي كلمه الخاوه برك نسمع. يا الخوة، بسم الله، شوفوا شوفوا، يعطيك الصحة. على بالك. Oui. قسما النهار اللي سمعت قلتها بعتها ولدي ان شاء الله هذا ساحر الله. ربي يخرج في l'aéronautique ان شاء الله. الله Ingénieur. يبارك، ان شاء الله. نعتي كان واحد تسمعي ماما رشيد كسمية. Je te jure, le mot vraiment qu'il m'a vraiment bougé, choqué. J'ai envie vraiment de pleurer. Quand vous avez sorti le mot de الخاوة, ça fait vraiment rêver la guerre de l'Algérie. Parce que moi j'ai perdu mon père pendant la guerre, je ne le connais même pas. Franchement, le mot, quand il est sorti de votre bouche, يا الخاوة, vraiment, j'ai pas vu la guerre, mais franchement, merci beaucoup. يعطيك الصحة الحاجة، بارك الله فيك. Merci. الله يرحمه ويسعده الشهداء، الله يرحمه. Courage بركة، الله يفرحك. عيش. Madame. Merci. Ça va et vous? Très bien. J'arrive de Lille, hein. مرحبا، عدوى دي عندك ان شاء الله، على بالك. Ouais, mais je suis là encore demain. صحيح، ça va bien? Ouais, très bien, الحمد لله. الله يهديك خويا، ça va, gentiment, calmement, دوكا دوكا. Hein? Voilà، عدوى نبدا من 8 تاع الصباح. Je comprends pas l'arabe par contre, hein. Je parle Alors demain, kabyle, je commence. je suis français, mais je parle un peu arabe. Je vais Je comprends traduire. pas. Demain, de 8h du matin jusqu'à 16h, je serai devant le consulat algérien de Lille, إن شاء الله. Rue Solferino, c'est ça? Exactement. Devant l'église هذيك. شحال يبغوا الرمز؟ Il y a beaucoup d'Algériens à Lille. بوشوارب، consulat تاع Lille. Oui. Ouais. كان بزاف. Faut aller à Roubaix aussi. Roubaix après. Roubaix. Pour la campagne électorale. في الوقت الحملة, j'irai à Roubaix, Tourcoing, etc. Il y a une grosse حاجة communauté. pour l'instant, c'est les consulats. Parce qu'il faut que je valide ma candidature en tant que député, en tant que candidat à la députation algérienne. Il faut 500 signatures minimum. 500 de citoyens? De citoyens validés dans les consulats. Voilà, استمارات légalisés. Voilà. Et c'est vrai l'histoire qu'ils vous ont viré d'Algérie ou? Expulsé Ah ouais? le 8 décembre, mais de façon non administrative et non légale. Ça, c'était le 8 décembre. Après, ils m'ont expulsé de Béjaïa vers Alger le 12 janvier. Qui Ils vous m'ont êtes mis. Les Ah bah, la autorités, police, la c'est les police. autorités, celle-là, les Ouiahia, c'est eux qui donnent des ordres. La police, très bien, hein, ما شاء الله، الحمد لله. J'ai aucun problème avec la police algérienne, aucun. Mais تعليمات, ce sont les instructions. Et tout est complètement illégal. Et je suis escorté en permanence par la police de l'aéroport au douar et du douar à l'aéroport. D'accord. Par 70 policiers de 4 wilayas différents. Voilà la réalité sur le terrain. Et j'ai des vidéos, je peux vous les montrer, je les ai mis sur YouTube. Et vous pouvez rentrer en Algérie ou Je peux rentrer, mais j'ai pas le droit d'être dans des cafés, j'ai pas le droit de نتجمع مع الناس, de discuter avec les gens, ça je peux pas le faire. Ah ouais. C'est interdit. Et إن شاء الله, si on gagne, peut-être que ça va changer. L'état Voilà. dictatorial. Comment? C'est un état dictatorial. Pas complètement. En tout cas, pour moi, en ce moment, c'est difficile. Mais à l'époque, j'ai pu marcher 3124 km في الجزائر, j'ai jamais eu de problème. 48 ولاية. مشيت 3124 km ما صار حتى حاجة. Et j'ai toujours été respecté par la police et j'ai toujours respecté la police, la gendarmerie, les services de renseignement. ما عندنا حتى مشكل لا مع مؤسسة عسكرية، لا مؤسسة أمنية، لا مؤسسة دبلوماسية. Nous n'avons aucun problème, ni avec l'institution militaire, ni l'institution sécuritaire, ni l'institution diplomatique, comme ici les consulats. On n'a aucun problème. الحمد لله, on joue le jeu, gentiment. دوكا دوكا, doucement, doucement. Doucement, doucement. يعطيك الصحة, merci. Bon fait séjour plaisir. En région parisienne. صحيح. خونا كي راك داير؟ Ça va بخير؟ كي دايره؟ Ça va. Bien. انتيك الحمد لله. Alors شكون اللي ما عمرش الاستمارات؟ اهلا خونا. بارك فيكم. واش راك؟ يبارك فيك خويا. حب ولدي خويا. الحمد لله. والله très bien, ça fait plaisir. جبتها ايه جابها وانت جبتها ولا ما زلت؟ مازال ما يا مريم يا مريم اه يا شاك ديري يا مريم يا حتى تقول لك ولا كيفاه يا كيف الجزائريين راهم هنا آه. بسم الله بسم الله بسم الله. عندك الكاميرا. مليحه مليحه هكاك الشفافيه خويا. واش لا c'est bien برك. شوف لازم الشعب الجزائري ما يوليش يخاف. على بالي واش نخاف. مليح مليح هكاك ما يخافش. تاريخ c'est تاريخ يا ولدي يعطيك الصحه. Tampon tampon برك. C'est bon. شوفوا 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 les زابيا les زابيا الحمد لله يعطيك الصحه. Mais خص ال signature تاعو هنايا. لا لا c'est bon tampon هنايا هذه تاعك c'est bon دارها هنايا هو. C'est bon. Tout bien والله tout va bien بارك الله فيك. ربي يعطيك الصحه. يبارك لك ان شاء الله. يبارك وربي فيك. يوفقك. أبي ان شاء الله يعطيك الصحه سي تاريخ ça fait plaisir. Voilà ديرها هنا في الوسط مريم هيا ديرها في الوسط امان الله بارك الله فيكم. Merci pour la confiance, ça fait plaisir. Voilà la confiance دوكا دوكا كل يوم حبه حبه ان شاء الله. راه ماشي ضربه واحده. الحاج واش قالوا لك؟ هاي خص غير ال numéro. Numéro تاعه. ال numéro تاع carte d'identité وال passeport. لا لا هذه وبزاف عندك كارت تاع ال vote تاعك هذه؟ عطاهاني دروك. هذه تكفي برك. Oui ما قال لي ال numéro. Non, carte consulaire. راه هنايا عندك كل شيء هنايا. هذا تاع ولدي الآخر. اه هذه تاعك ولا لا؟ ديالي إيه. تاع خليفه آه، خليفه تاع حاجه خليفه الله يبارك. Normalement c'est bon اجا شوف خليفه normalement c'est bon عندك كل شيء. انا قال لي هنايا الا ال numéro تاع الكارطه. بصح يجبدها له قول له. ما بغاش قال لي. اه قول له راك تخسرها. عندك كل شيء هنايا هكا كل شيء هنايا normal. شوف روح قول لهم روح قول لهم قول لهم من فضلكم اعطوني ال numéro تاع carte consulaire. ما بغاش قال لي. لا لا يعطيها لك. والله غير قال لي نشوفها. روح البيرو روح البيرو هنايا روح. واه كنت عنده هو هي. شوف شوف روح قول له رانا جماعه هنايا قول له لعل بلي شويه قول له. يا ما بغاش قال لي. ربعه ربعه s'il te plaît vas-y ربعه خليفه عبا خليفه روح يعطيك الصحه اخويا. C'est pas facile hein. على الصعوبات كيما هكذا. Le numéro de carte consulaire, il peut mettre. Bien sûr, il peut mettre Et le numéro. pourquoi vous dites pas de faire? ما بغاش اه واش باغي باللي الناس Et le dimanche, vous faites quoi dimanche? C'est quoi le Dimanche? programme du dimanche? كيف كيف هكا بزاف شانزليزي ان شاء الله سلال سلال ضد الفساد في الجزائر. Dimanche ان شاء الله 15 j'attends la confirmation de la préfecture ان شاء الله. عطوا نقول لكم ان شاء الله. ما يعيش يخاف بالتليفون. علاه ما يعيطش؟ يخاف بالتليفون. اه ما يعيط لك. ويبغي déjà بيحكي على بالك بيحكي بغى يجي البلاد. وين؟ والرئيس تاعنا لا غالب ما يقدرش يستقبله. شكون؟ انا قلت لهم علاش لا ما يستقبلش Ben oui. ميركل؟ Normalement يستقبلها. يا هي استقبلته في الالمان. علاه ما يستقبلهاش في الجزائر عاصمه؟ تبهديله ولا تبهديله. كارثه. الله يجيب الخير. امين ان شاء الله امين ان شاء الله ولا لا كارثه. Normalement, oh, c'est reporté la visite تاع ميركل. Reporté jusqu'à quand? Parce que العام الرئيس تاعنا الجاي. لا العام الجاي على بالك باللي شكون يقول صح بلي راحونا تعيش بزاف. ولا لا يعيش ولا بوتفليقه يعيش لا. صح normalement ماشي هو يجي واحد اخر كيما. C'est pour ça normalement سلال يستقبلها. إيه، باش نديروا معاهم les affaires نديروا معاهم ولا بالك حشمنا tellement في الالمان ما باش يحشم روحه في الجزائر العاصمه. تبهديله والله تبهديله كارثه. واحد اللي ما يعرف والو انا نعرف انا يخلي بلاصتو ولا. يعطيك الصحة خويا. Avec plaisir. شوف. Pour le changement. Voilà, كيما شدها كيما هكاك تاع عبد القادر. شوفوا les hommes، شوفوا الرجال، شوفوا. هاوليك. ما يخاف. ونطلب les Algériens يخرجوا من ديارهم، ما يلعبوهاش الجدا ويتخباو يعطيك الصحة. باش يبدلوا. Ça fait plaisir سي عبد القادر، بارك الله فيك. Tous les Algériens. Merci pour la confiance. شفتوا؟ Voilà، اخرجوا بطريقة سلمية وما تخافوش كيما هنايا. شوف بك la police لا والو، شوف دوك نوري لكم بك la police لا والو يا الخاوه. كاش ما درنا فتنه، كاش ما درنا فوضى، كاش ما خلطناها والو. حنايا ديمقراطيين وسلميين وقانونيين، ما تخافوش الشعب الجزائري. هذه هي الديمقراطية، لازم كل واحد يدافع على بلاده ويدافع على الحريات، وما نقبلوش باللي ضربوا les étudiants تاعنا هذو، ما قبلوهاش، ما راناش حيوان. Voilà, les étudiants هما المستقبل تاع البلاد وهما اللي يستقبلوا البلاد ان شاء الله، ما تضربوهمش. Voilà، يا بسم الله. Voilà, و les étudiants algériens روحوا ديو la carte de vote، روحوا سجلوا رواحكم، ومن بعد ما تخلوش هذو السراق هذو يضربوكم هكاك. تبهديله، c'est grave، كارثه. C'est très très grave. C'est très très grave de frapper les étudiants algériens qui sont l'avenir de l'Algérie. سي سفيان، واش رايك بالنسبة هذا السراق اللي بيضربوا في les étudiants تاعنا؟ يا اخو، احنا واش نقولوا؟ الحاجة الاولى نحيوا الطلبة الجامعيين تاعنا الجزائريين بكل شعبهم، هذه الحاجة الاولى. نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقهم. احنا الحقوق نتاعهم، لازم الشرطي هذا لازم يعرف باللي راه في خدمة المواطن. الحاجة الاولى راه في خدمة المواطن. الشرطي المهمة تاعو هي الدفاع عن المواطن والدفاع عن الطالب هذا، بما ان الحقوق تاع هذا الطلاب حقوق مشروعه. اذا كانت الحقوق مشروعه لازم الشرطي لازم تدافع عليه، الشرطي لازم يخدم القانون. احنا في الجزائر كي نحط يقول لك الشرطة في خدمة المواطن، بصح الشرطة ماش هنا تخدم في المواطن، راهي تقمع في المواطن، راهي تقمع في طالب العلم. هذو طلاب العلم هم المستقبل تاع الجزائر، هذو هما l'avenir تاعنا احنا تاع البلاد. والله امر مؤسف، احنا كي شفنا الفيديو هذيك والله امر مؤسف وتعجبنا. جزائر 2017 ما زال الطالب الجامعي يضرب ويقمع ويشتم ويستهزأ به، سبحان الله. لا كان ضربناه ما عطيناش قيمه. احنا الحاجة الثانية ثاني، الطالب هذا مسكين اللي دس على البارح، واش راح تنتظر منه خويا رشيد؟ واش راح ننتظروا منه؟ الشعب لازم يسال نفسه، لازم الدولة الحكومة بالكراهيه، يعود يكره النظام، يعود يكره الشرطه، يروح الطالب الجامعي هذا والشرطي راه بخاوه، سبحان الله. الشرطي هذا قبل ما تكون شرطي راك كنت تلميذ، راك كنت طفل، كنت صبي، ترعرعت في وسط المجتمع هذا، كبرت في وسط المجتمع هذا. كيفاش يجي النهار تعود تضرب العصا، ترفد العصا؟ وانا ما ظنيتش ان الشرطي يقول لك عبد مأمور. وعلاش الاوامر هذه يقول لك اضرب الطالب الجامعي؟ الطالب الجامعي الحقوق تاعو مشروعه. المهمة تاع الشرطي ولا تاع الدركي هذا الناس هذو تاع قوات مكافحة اعمال الشغب، راك تكافح اعمال الشغب، بصح هذا الطالب كي خرج للشارع ما خرجش باش يدير شغب. الشرطة المهمة تاعها انها تحارب، يعني كما نقولوا احنا الانزلاقات، اذا كانت هناك انزلاقات، اذا كان هناك تحطيم وكسر للممتلكات العمومية وممتلكات الشعب، فهنا لابد على الشرطة او قوات الامن العمومي ان تتدخل. هذه رانا معاها، سبحان الله، هذه رانا معاها، وهذه الامور موجودة في كل دول. طريقه سلمية يطالبوا في حقوق مشروع، لابد على هذا الشرطي ان يحمي هؤلاء الطلبة، ان يحمي هؤلاء الطلبة، ان يؤطرهم، ان يحميهم، ان يقف معهم، لانها حقوق مشروعه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر المستضعفين في كل مكان. امين امين. أن ينصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. احنا شفنا الطلبة كانوا مستضعفين وكانوا مقهورين، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدي هؤلاء الشرطة، هذوك الشرطة هذوك اللي كما نقولوا احنا الواجب بتاعهم أن يكونوا في خدمة الشعب، هذوك خاوتنا نحبوهم ويحبونا، سبحان الله، هم منا ونحن منهم. ما لازمش نتقاتلوا بيناتنا ونتحاربوا بيناتنا ونعودوا نسبوا في بعضنا ونلعنوا في بعضنا. هذه واش راح نقول انا، وربي يجيب السلاك خويا رشيد، هذا واش راح نقولوا يا خويا. يعطيك الصحة. ربي يجيب السلاك، الله يسلمك. ما شاء الله، واش تقول؟ Ça fait plaisir ها والله ça fait plaisir. يعطيك الصحة. والله لا يحفظك ان شاء الله. والله لا يعطيك يحفظك. الصحة، بارك الله فيك سعد. Un homme intellectuel. Tu mérites un premier ministre. ان شاء الله. و tu mérites. سلال ما باش باغي. Ah, سلال باش. là, il vient le jour. Donnez le temps, Inch'Allah, Inch'Allah. Mais vous méritez. Dans les débats, les chaînes 2, ça, vous êtes top. يعطيك Tu الصحة، بارك الله me فيك. donnes une bonne image sur l'Algérie et sur le politicien algérien. والله vous êtes un artiste. يعطيك الصحة. Bon courage. Merci Et beaucoup. la passion, إن شاء الله. بارك الله فيك. Et la ان شاء الله. victoire, إن شاء الله. ان شاء الله معكم ان شاء الله. إن شاء الله. الله ان شاء الله. يحفظك. عمي ان شاء الله. وعمرتي استمارات ولا لا؟ استمارة عمرتها؟ مريم، يا مريم، ها مريم، واش نقول لك؟ فهمي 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 فهمي. Voilà، نزيدو. Oui, mais pas beaucoup, faut pas trop distribuer parce que le حملة n'a pas encore commencé. Mais je vais te donner un petit peu tout à l'heure, ok? Donc, معايا. Distribuer proprement dit aux Algériens dans les magasins et autres, ان شاء الله. il faut les afficher. Voilà، هذه معك فيها. اصبر شويه ونعطيك. اصبر شويه. La شوف prochaine, إن شاء الله. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Ça fait plaisir. إن شاء الله. Merci beaucoup, hein. Merci Bon pour la courage, confiance. bonne continuation. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. إن شاء الله ربي. Voilà, ça fait plaisir. إن شاء الله يسلمك. راكم تشوفوا les Algériens ما يخافوش، راكم تشوفوا ما يخافوش، لازم انتم ما تخافوش. وهذو الشرطة. ان شاء الله. انا مازال ما تبدل ال dossier هنايا. هلا، اسمح لنا. اها، السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ غيروا كيف الاحوال؟ Bien. واش دعوة؟ حراق ولا بكوعد؟ والله لا بكوعد. ممكن نعطيك. زعق مع خويا. شو تعرف شنو ولا ما عقلتش؟ يا ودي شوف اللهجه اللهجه. هيا الله يعاونكم الخوا، في الامان، صحيتو. Voilà, avec plaisir. Merci beaucoup. سي رشيد. C'est عبد avec plaisir. Ah, le plaisir est partagé, خويا رشيد. Merci. صح، c'est grave، c'est grave. يبارك فيك. Ça va؟ كي دايره؟ هيا bien, tranquille، الحمد لله، bien sûr, avec plaisir. هي les Algériens، les Algériens، ما شاء الله. Voilà، شفتوا ولا لا يا الشعب الجزائري؟ ها بكا لا الشرطي لا الشرطه يضربوكم لا والو، ها normal، هذه الحريه. شفتوا ولا لا؟ بكا لا السلاوي يحيى يعطوا التعليمات ما يضربوش الشعب الجزائري ولا les étudiants تاعنا. راكم تشوفوا ولا لا؟ حتى واحد، حتى واحد ما يحوس عليكم، ورانا باغيين باللي الجزائر تكون البلاد الحريه ان شاء الله، بلاد ديمقراطيه. عليكم السلام، bien. Partagé، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. فهمتوني ولا لا؟ Il faut la démocratie في الجزائر، راهي 85% ان شاء الله تكون 100% ان شاء الله. الكاز عنده غير passeport، la carte consulaire ما عندهش، est-ce que نجم نديرها؟ Est-ce que راك مسجل هنا؟ لا. C'est bon, c'est bon، مسجل هنا، c'est bon. اه، c'est bon. سجل. Voilà، دوكا دوكا، حبه حبه. فهمتوني ولا لا؟ يا الشعب الجزائري لازم ما تخافش الشعب الجزائري، فهمتني ولا لا؟ لازم ما تخافش الشعب الجزائري. Voilà, on est devant le consulat d'Algérie هنايا. يا الشعب الجزائري امشي بالطريقه السلميه، بالطريقه قانونيه وبالطريقه ديمقراطيه، ما تخاف والو والو. ما تزيدوش تضربوا les étudiants تاعنا، هما المستقبل تاع البلاد، هادو هما المستقبل تاع البلاد. صحيتو، merci beaucoup عبيد اختي، يعطيك الصحه، ça fait plaisir. ان شاء الله ننجح ان شاء الله. إن شاء الله. 1000 خطوات، مسافه 1000 ميل تبدا بالخطوه. Bien sûr، كيما هذا الريس خير. يعطيك الصحه ابي ان شاء الله، بارك الله فيك، merci beaucoup، صحيتو ابي ان شاء الله، بارك الله فيك، merci beaucoup، صحيتو.